المجد بهذا التراث العظيم اللي مر على سوريا من أكثر من 11 ألف عام، يعني حتى الآن خلف آثار كتير كبيرة وأشياء كتير نحن حقيقة بنفتخر فيها، وأكيد بنرفع راسنا دائما بهذا المجد.